السلام عليكم، جيتكم اليوم بال hot chocolate ولا مشروب الشوكولا الساخن. هذا وش يليق في هذا البرد، حاجة دافيه، ساهل ماهل، بقوام كريمي وبنته كالعادة الهبل تاع الدنيا. حضرته لكم بحجم عائلي قيس 6 اشخاص، واللي يحب ينصف الكمية يقسم المكونات على اثنين. هنايا في كاسرونه درت لتر تاع الحليب ودرت معاها 3 مغارف كبار تاع الكاكاو البني، من الافضل تكون نوعية جيدة، وزدت معاها 2 مغارف كبار تاع المايزينا وقرصه تاع الملح باش يعدل لنا في النكهة تاعنا. هنا درت 4 مغارف كبار تاع السكر، تقدروا تروحوا حتى 6 مغارف كبار. نخلطوا كلش بارد في بارد غير بال fouet حتى يتمزجوا لنا كامل المكونات. من بعدك ندو الكاسرونه تاعنا فوق النار على نار تكون متوسطه مع التحريك المستمر حتى وين تشوفوا الخليط تاعكم سخن مليح وتقال لكم شوية باش نروحوا نضيفوا الشوكولا تاعنا. هنا درت 100 غرام تاع شوكولا بالحليب و50 غرام تاع chocolat noir. بعدك نكمل نخلط غير بال fouet، وتقدروا ديروا اكثر من 150 غرام معناتها تاع الشوكولا ولا تنقصوا كيما تحبوا نتوما. وبعد ما دابت الشوكولا مليح فوق النار نحيت الكاسرونه تاعي، وهنا درت لها باطه تاع دانات ماكسي هذه تاع الحجم الكبير، راح تعطيها قوام كريمي وبنه لل hot chocolate، ولا تقدروا تعوضوها بزوج بيض دانات عاديين. نخلطوا كامل المكونات تاعنا ويكون ال hot chocolate تاعنا واجد. انا هنا فضلت نقدمهم في هذه الكؤوس، من الافضل يكونوا خشان شوية باش يتحملوا درجه الحرارة خاطش يتقدم ساخن، وتقدموهم هكذا. درت لهم شوية تاع الشونتيي وبصحتكم.